تماشافان هجا دمباش ام القنصلية جيشتيا روسيا لهوليري الفيداري ما استوديو كبتشوك آماده كريل قال من قنصلية جيشتية روسيا فدرالة ماكسيم روبينا امي دفي هف بيبينا طيبتا تشكي خوش جوارا بيشكيش بكن هف بيبينا كباش تشي بكن. اهلا بك استاذ ماكسيم. شكرا. كيف صحتك؟ اهلا. تمام انا جيد ومبسوط جدا هنا لاقليم كردستان. فخور ان امثل دولتي هنا في الاقليم. ونحن نرحب بك شكرا في جزيلا كردستان. وشكرا جزيلا على الروس دائما هذه المقابله. محببون لدى الشعب الكردي منذ القديم. نعم. منذ القديم لدينا علاقات. وانا اشعر هذا في اربيل ايضا. هذا الحب واحترام. تعلمت كردي شوي؟ قليلا بعض الكلمات. بعض الكلمات. نعم انا كسلان. لغتك العربية جيدة. احاول ان اتكلم بشكل صحيح. اكثرية الدبلوماسيين الروس والصين يتكلمون اللغة العربية بطلاقة. نعم لدينا نظام في الوزارة الخارجية ارتباط اللغوي واللغة بالمنطقة. فالذين يتكلمون باللغة العربية فيعملون بسفاراتنا أو بعثات الدبلوماسية الروسية في الشرق الأوسط. شكرا. هنا مكانك وأنا سأجلس هنا وأسأل أستاذ ماكسيم. أسئلتي تتعلق بعلاقات روسيا بكردستان، علاقات التاريخية بين الشعب الكردي والشعب الروسي منذ القدم، علاقات تجارية سياسية دبلوماسية. حرب أوكرانيا طبعا مهم جدا. نعم. فأنا جاهز لأن أجيب على جميع أسئلتك. شكرا. طيب أبدأ من السؤال الأول. كيف تقيم العلاقات بين روسيا الاتحادية وإقليم كردستان؟ هل هناك تطور في العلاقات بين الطرفين؟ كما لاحظت في البداية علاقتنا تاريخية، علاقتنا ممتدة، علاقتنا صديقة، علاقتنا إيجابية يمكن القول، وحتى فريدة من نوعها. بدأت منذ نقول قرون من الزمن. فما تسمى اليوم بدراسات كردية بدأت بجهود من العلماء الروس الذين عرف العالم بالثقافة وكنوز الثقافية الكردية وتقاليد الشعب الكردي. فممكن نذكر هنا أسماء العلماء الروس مثل مينورسكي أو جابا، فهما دبلوماسيان معروف بين الكرد أيضا. من ولازاريف أيضا وكوردويف الذي كتب أو كتب الكتاب عن اللغة الكردية. نحن نسميه قناة كوردو. نعم. بالروسية تسمونه كوردويف. أيوة كوردويف. نعم. فمساهمة كبيرة جدا في هذا المجال. حتى العمل تاريخي شرفنامة من أول ترجمه من اللغة الكردية إلى اللغة الأجنبية كانت لغة فرنسية، عالم روسي أيضا منذ تقريبا الآن منذ قرنين. فطبعا جدير بالذكر هذه الإقامة في الاتحاد السوفيتي خلال 12 سنة للقائد الخالد لكردستان مولا مصطفى بارزاني. نعم. فهو وأنصاره 504 شخص كانوا في روسيا وعاشوا هناك، درسوا هناك، عملوا هناك، وبعض منهم رجعوا إلى كردستان إلى العراق لمواصلة النضال، لمواصلة بناء إقليم كردستان
وجابوا معهم أسر روسية سوفيتية و- وأنه سمى هذا جسر إنساني. وتعلموا اللغة الكردية. تعلموا طيب. اللغة الكردية. نعم. فضيلة الآن القنصل. وعلاقتنا لم تقف أها. ساكنا وتتطور مهم. في الثقافة، في الاقتصاد، في السياسة، مهم. في التعليم. مثلا هنا في كردستان العراق تعمل الشركات الروسية. سنأتي إلى تلك النقاط، ولكن لم نلاحظ تطور كبير في مستوى العلاقات بين روسيا وإقليم كردستان. مع العلم تحدثت عن العلاقات التاريخية بين الطرفين. ليست هناك القنصلية تطور الروسية كبير في تلك العلاقة. القنصلية الروسية كانت أولى بعثات دبلوماسية التي تم افتتاحها هنا في إقليم كردستان عام 2007. مهم. نعم. فلدينا حوار سياسي جيد. فلدينا مقاربات أو مواقف قريبة تجاه القضايا العالمية أيضا. مهم. فهذه ليست كلماتي. هذا معلومات من مقابلاتي مع القادة الكرديين. مهم. هذا هو. طيب، نعم. كيف هي عمل الشركات الروسية في كردستان، في إقليم كردستان، وخاصة بعد العقوبات الأمريكية على الشركات الروسية؟ في إقليم كردستان تعمل شركات روسية في مجال الطاقة. مهم. شركات عملاقة، مهم. روس نفط وغازبروم نفط، مهم. مهم. وتعتبر من أكبر مستثمرين في إقليم كردستان. الاستثمارات لتلك الشركات أكثر من 5 بلايين دولار إجمالا. مهم. وما زالت تعمل هنا وحتى بعد توقف تصدير النفط الكردي. مهم. وهناك شركة مشتركة كبيرة، شركة أنابيب. مهم. الأنبوب الذي يتم تصدير النفط الكردي إلى الخارج يدار من قبل الشركة مشتركة الكردية الروسية روسنفت وكار جروب. طيب، هل نعم. أثرت العقوبات الأمريكية على عمل روزنفت في كردستان؟ أكيد أثرت ولكن ليس بصورة كبيرة. فهذه العقوبات طبعا أثرت، ولكن هناك دائما طرق لتجاوز هذه العقوبات. ودليل لهذا استمرار العمل للشركات الروسية هنا في إقليم كردستان من دون عوائق من الطرف الأمريكي؟ ما هي عوائق؟ يعني هل تصطدمون بعوائق أمريكية بعملكم في هناك مجال عقوبات الطاقة، في مجال النفط في كردستان وبالعراق؟ هناك عقوبات في مجال المالي مثلا. أيوة. في التحويلات مالية. سويفت قصدك؟ نعم. نعم، سويفت والدولار. هذا هو يعني أكبر تأثير. ما عدا تلك المشاكل ليست هناك مشاكل يعني؟ ربما هناك مشاكل ولكن لا يعرف أنا. طيب، نرى اهتمام كبير من قبلكم كقنصل روسيا الاتحادية بالعلاقة مع المجتمع الكردي. تحدثت عنه من خلال مقالاتكم في روداو، وأنا أتابع مقالاتكم عن سنوات القائد الكردي ملا مصطفى برزاني الذي كان في روسيا، تعلم روسية، ودور المحاربين الكرد. وهو كان يسمى الاتحاد السوفيتي وطني الثاني. صح، بالمناسبة. صح. أكثر من 10 سنوات نعم. بقى في روسيا. نعم. وكان للكرد دور كبير في النصر الكبير الروسي مثلا. أنتم كيف تنظرون إلى مستقبل العلاقات بين شعب كردستان وشعب روسيا؟
لدينا رصيد كبير تاريخي من علاقاتنا. وأنا كدبلوماسي عامل هنا في إقليم كردستان، مهمتي توطيد وتعزيز علاقات تطويرها، توجيه هذه العلاقات إلى نحو المستقبل. وبدون تاريخ لا يوجد الحاضر ولا يوجد المستقبل. صح. ودائما أنا أعود أو دائما أذكر هذا الرصيد التاريخي من علاقاتنا لانطلاق من هذا الرصيد للمدن القادمة للمستقبل. هذا شيء طبيعي، لأنه هذا الرصيد هو لا يتأثر بأجندات الحالية مهما كانت تابعة اقتصادي أو سياسي. فعلينا أن نعود إلى هذا التاريخ لانطلاق منه نحو المستقبل. لهذا السبب أنا دائما أتكلم عن هذا الشيء. نعم. لديك علاقات ما عدا خارج العلاقات الرسمية والدبلوماسية، لديك علاقات مع الكرد الموجودين في كردستان؟ طبعا. علاقات أنا عامة. وجدت هنا أصدقاء، فأظن أنه هذه الصداقة ستستمر حتى بعد ذهابي من إقليم كردستان، وهذا شيء جيد جدا. نحن نجلس نتكلم نبحث في مواضيع بعيد عن السياسة. هذا هو قصدي. هذا شيء جيد. هل هناك صفات مشتركة بين الكرد والروس؟ صفات مشتركة كثيرة، حتى هناك كلمات مشتركة في اللغتين. نعم. مثلا سباسيبا. نعم. جينا وإلى آخره. نعم. طيب حضرة القنصل، هناك رغبة كبيرة من المواطنين الكرد بزيارة روسيا. نعم. هناك مشاكل بالحصول على الفيزا. كيف تساعدون أو كيف تساعد القنصلية لهذه الطلبات؟ قبل كل شيء أريد أن أشير أنه أبواب روسيا مفتوحة لجميع أصدقاء. ونحن هنا في قنصلية نقدم جميع خدمات قنصلية بما فيها منح تأشيرات دخول أراضي روسية، ولكن هناك قوانين وتعليمات أن نتمسك بها. إحدى هذه التعليمات والقوانين الدعوة. فأهم الشروط أو أهم الشرط للدخول أو لمنح للحصول على التأشيرة إلى روسيا الدعوة من شخصية اعتبارية في روسيا. نعم، شخصية اعتبارية أو فرد. هذا أهم شيء. أو دعوة سياحية. طبعا أنا أعترف أنه هناك، أخذا في اعتبار الأحداث الأخيرة في العراق، يعني أقصد داعش واضطرابات سياسية وبعض يعني المشاكل الأمنية، هناك بعض التجديد. نعم. للحصول على الفيزا. نعم للحصول على الفيزا. نعم. وبعض المشاكل وحالات ذهاب إلى روسيا واستخدام روسيا كنقطة الانتقال إلى أوروبا بطرق غير شرعية أيضا. فهناك يعني شوي يستخدمون روسيا كترانزيت أحيانا كترانزيت. للدخول عبر طرق غير شرعية عبر روسيا إلى الأراضي الأوروبية قصدك؟ نعم، كانت بعض الحالات يعني يحصلون على الفيزا. نعم. ويخرجون من روسيا إلى أوروبا. نعم، بالفيزا الروسية. وليست هذه ليست مشكلة عامة يا حضرة القنصل. مثلا هناك الكثيرين لأسباب تجارية، لأسباب سياحية، لأسباب دراسية يريدون الذهاب إلى روسيا. وبعد الذهاب أيضا يرجعون إلى كردستان يعني. نعم. بإمكانهم الحصول على الفيزا. أيوة، بإمكانهم الحصول على الفيزا. نعم.
بعد المراجعة أوراق، كم يطول بعد مراجعة أوراق بشرط وجود الدعوة من روسيا. أوكي. كم يطول الحصول على الفيزا؟ الوقت؟ الوقت الفيزا عاجلة لا أكثر من يومين. نعم. والفيزا عادية أسبوع 10 أيام هكذا. طيب. وهناك بالمناسبة أنا أتكلم مع الناس، وبعض الناس جذبوا اهتمامي إلى المكاتب السياحية التي تقدم الخدمات، خدمات معينة، ويأخذون الفلوس مقابل هذه الخدمات، ويقولون أنه يمكن الحصول على الفيزا هنا في المكاتب، ولكن بسعر كبير جدا 700 900 هذا. نعم، دولار. نعم. الفيزا الروسية بدون مقابل؟ لا لا لا، ليست لدينا أي مكاتب خارج القنصلية. ليس لدينا أي ارتباط بهذه المكاتب. ليس لدينا سماسرة. لا. كل واحد من المواطنين العراقيين الكرد باستطاعتهم مجيء إلى القنصلية للحصول على فيزا. تكلفة الفيزا وفقا لعدد الزيارة أقل من 700 دولار يعني. طبعا مرات أضعاف. حضرة القنصل، ما هي التسهيلات التي تقدمونها للراغبين في الدراسة بروسيا؟ وهذا مهم كل سنة للذين يطلبون بذهاب إلى روسيا للدراسة. كل سنة الحكومة الروسية تقدم منح دراسية على حساب الدولة الروسية. السنة الماضية عدد هذه المنح كان 70 منحة دراسية. منحة دراسية شو اسمه المدينة الجامعية، وكل واحد من الطلاب أو راغبين ذهاب إلى روسيا للدراسة يمكن أن يقدم بنفسه أيضا بدون أي سماسرة، بدون أي مكاتب، عن طريق الأونلاين؟ عن طريق أونلاين. القائمة معينة من الأوراق بنفسه عن طريق أونلاين للموقع معين. نعم. كل واحد ويختار اختصاص. كل سنة كم منحة دراسية؟ 70 منحة دراسية. وهذه السنة 2024 هذه السنة 24 كانت 70. السنة القادمة لا نعرف بعد، ولكن لا أقل، هذا أكيد. فربما أكبر، يكون أكبر العدد المنح. طيب، لنأتي إلى موضوع آخر مهم جدا لكم روس، الدولة الروسية، للعالم، للكرد، للمنطقة، الحرب الأوكرانية الروسية التي نسميها العملية العسكرية الخاصة. أعرف، أنا أتابع يوميا، أتابع العملية العسكرية الخاصة، وأنتم تصرون على تسمية الحرب بالعملية الروسية الخاصة. كيف تقيم موقف حكومة كردستان من العملية الروسية الخاصة أو العملية العسكرية الخاصة؟ موقف العراق بشكل عام وموقف حكومة كردستان محايد، مثل موقف لأغلبية الدول العالم. لم ينضم العراق إلى العقوبات أو إلى أصوات إدانة. ونحن نقدر هذا تقديرا عاليا. ونفس الشيء حكومة إقليم كردستان. هل هناك لروسيا نية في الدخول إلى خاركيف؟ اقتربت من خاركيف بعض المناطق 20 كيلومتر 25 كيلومتر بعيدة من خاركيف. الهدف الرئيسي للتقدم الحالي للجيش الروسي نحو خاركيف إنشاء حزام الأمان بين المواقف العسكرية الأوكرانية وأراضي الروسية، بسبب القصف العنيف الذي تتعرض أراضي الروسية من قبل الجيش الأوكراني
الذي يقصف الأحياء المدنية، والسكان المدني يعاني منها كثيرا جدا. القصف العشوائي أظن انتقاما من من انعدام النجاحات في جبهة القتال. هذا هو. طيب، روسيا دولة نووية، دولة عظيمة، هناك تناسق كبير بين الرئيس الروسي فلاديمير بوتين والشعب الروسي، وهناك دول داعمة لروسيا مثل الصين مثلا وبعض الدول الأفريقية. الصين والدول الأخرى تحاول احتفاظ على علاقات عادية نورمال مع روسيا، ولكن روسيا تهدد. فهناك أيضا مواقف محايدة. وهذه الأصوات من قبل الغرب أنه الصين تدعم، لا، العلاقات الروسية الصينية ليست موجهة ضد أحد. ميدفيديف، حضرة القنصل، ميدفيديف يهدد دائما إذا ضربت أوكرانيا بالأسلحة الغربية، ضربت روسيا يعني من الداخل أراضي روسية، نعم. يمكن أن تستخدم روسيا الأسلحة النووية. هل هناك شيء من هذا يعني القبيل؟ هناك مثلا المهمة الرئيسية للجيش الروسي حماية الشعب الروسي والأراضي الروسية. إذا هناك يكون خطر للشعب الروسي، فنحن نستخدم كل الوسائل المتاحة لتأمين الحماية للشعب الروسي. أوكي. هذا هو أنا أستطيع أن أقول لك. أوكي، لنخرج من العملية العسكرية الخاصة الروسية، ممكن نحكي، ما في مشكلة. طبعا لا أحد مع الحرب طبعا، ونحن لسنا مع الحرب. وهنا جدير بالذكر نحن يعني نضطر أن نحمي مصالحنا والشعب الروسي في دونباس. هذا هو السبب الرئيسي لبداية العملية العسكرية خاصة. أوكي. ما هو الموقف الروسي بخصوص مشروع طريق التنمية بين تركيا والعراق والإمارات والقطر، وخاصة روسيا تكون قريبة من هذا المشروع؟ طريق التنمية، والكلمة مهمة، أهم الكلمات التنمية. ونحن نرحب تنمية، لأنه التنمية يمكن نستفيد من التنمية، وشعوب المنطقة تستفيد من التنمية. ونحن نرحب هذا المشروع، نعم. ويفترض بناء طرق سكك حديد، وهذا شيء جيد جدا. وإذا هناك تكون فرصة نشارك في تنفيذ هذا المشروع. هل تبحثت روسيا مع بعض الدول أو مع بعض الجهات بخصوص هذا المشروع؟ لا أعرفه الآن. طيب، موضوع ثاني أيضا مهم، لنأتي إلى سوريا. نعم. وأنا من كوباني على فكرة. بحكم تواجد روسيا في سوريا، هل لعلاقات سوريا مع روسيا علاقات تاريخية استراتيجية، نعم. طويلة الأمد، وهناك عدد كبير من الكرد موجودين في سوريا، وجرت هناك بعض المباحثات بين الكرد السوريين مع القيادة الروسية. هل لروسيا مشروع حل القضية الكردية في سوريا؟ نبدأ من النقطة أنه روسيا موجودة بسوريا، نعم، وفقا أو تلبية للدعوة من الحكومة السورية في دمشق، حكومة مشروعة. وتدخلنا في سنة 2015 بهدف محاربة الإرهاب الدولي. ويمكن القول أنه روسيا ساعدت سوريا أو إنقاذ الشعب السوري من سقوط في أيدي داعش.
ونحن ندعم سوريا. مهم. سوريا موحدة ذات استقلال والسيادة. سوريا ديمقراطية، وسوريا التي تحترم فيها حقوق جميع الفئات والمجموعات والقوميات والأديان، بما فيها شعب كردي. ولكن الشعب الكردي حضرة القنصل محروم من كل حقوقه في سوريا. مدارس ممنوعة، لا تدرس اللغة الكردية في المدارس ولدينا السورية. عفوا بالدستور السوري ليس هناك كلمة عن حقوق الشعب السوري، الشعب الكردي. هناك مباحثات بين المعارضة السورية وبين الحكومة السورية، فربما الآن متوقع. معارضة قصدك مع الإدارة الذاتية مع المعارضة السورية، الائتلاف السوري أو مع الكرد الذين يحكمون الائتلاف السوري. هناك نعم قوة كردية كبيرة، قصد مثلا على سبيل المثال تحكم قسم كبير من نعم ما هو موقفكم من نعم فهناك أيضا مباحثات، اتصالات بين حكومة في دمشق، الحكومة السورية، والحكومة أو حكم ذاتي في شمال شرق سوريا بوساطة سورية روسية بوساطة روسية. حالت مباحثات الآن لا أعرف، أنني موجود هنا. نعم. لست في سوريا والتفاصيل لا أعرف. ولكن فيما يخص بمشروع روسي لسوريا، المبدأ الرئيسي نحن لا نريد أن نفرض حلول جاهزة للشعب السوري، ونعتقد أن الجهات السورية عليهم أن يحلوا أن تخلقوا الحال المناسب لأطراف النزاع، طرفين النزاع. هذا هو مهم جدا. وقبل ذلك روسيا اقترحت مشروع دستور لسوريا أيضا. فنحن حاولنا أكثر من مرة أن نتوسط، أن نساعد لسوريا إيجاد حل للقضية السورية. هذا هو مهم جدا. أوكي. ولكن بالنسبة لنا بدون ممارسة أي ضغوطات، يعني فقط بإقناع. ونحن ننطلق من مبدأ أنه الشعب السوري بنفسه، وعلينا أن نخلق ظروف ملائمة لأن تتواصل أو يصل الشعب السوري إلى نقاط مشتركة. بحكم صداقة الشعب الكردي مع الشعب الروسي، لذلك الشعب الكردي في سوريا ينظرون إلى موسكو أن تلعب دورا مهما في حل قضيتهم، أو في على الأقل في يعني حل المشاكل المتعلقة بين دمشق والكرد في سوريا. ونحن جاهزين للمساعدة الجهات السورية للوصول إلى الحل. طبعا. شكرا. هذا هو المهم جدا، وهذا شيء رئيسي في نهجنا ومعاملة مع القضية السورية. ونحن ضد التواجد غير شرعي أجنبي هناك وتدخلات أجنبية غير مشروعة. أيوة، مثلا هناك تواجد أمريكي وتركي أيضا. حضرة القنصل شكرا جزيلا. سباسيبا بالكردي. سباس زور سباس سرشاوة بخيراتي. قال لك سباس لهذه تحت الفرصة لإجراء هذه المقابلة بحرم القنصلية الروسية في أربيل. شكرا جزيلا على هذه المقابلة. مقابلة ممتعة بالنسبة جدا. لي، وهذه أول مقابلة لي مع قنصل روسي وخاصة في أربيل. نعم، إن شاء الله تكون مقابلات أخرى إن شاء الله مع الكنائس الأخرى روسيين. شكرا، ألف شكر.
سپاس واجی تماشاوان نیجا و تماشاکر هف پیوینک بو لگل قنصل روسی لکردستان ماکسیم روبین بو لقنصل خانه اف پیوین مجواره چیکر حتی جاره کدن بمینن دخوشیده بخاطری و